الطاليان. حاكمين الطاليان ولاد الفقيه بن صالح. voilà. هما باش والناس ديال نكونوا خريبكا. واضحين. شوفي ونقول لك واحد الحاجه، هاد نيبالا الموسخ كيشرب الماحيه، اش طلعك مع انت يا زوينة في كحلة البالبا؟ انا طلعت مع مليكه، ما طلعتش معاه هو. وداك الموسخ واش خاطف مليكة ونزار ولا كيفاش؟ واش كيهددهم بالاسلحة ولا؟ ما عرفتش. راه في اخبارك في رمضان ضربوا واحد بكيلو. اجي نقول لك الياس، فاسك واحد الحاجه، انت cute. ولكن الدريات كي دابا كيصاحبوني بصاحب وكنخونهم انا عمرو دياب. والله الا انت cute. اقسم بالله. عرفتي دابا مع من مصاحبه كيميتا؟ مصاحب مع طبيبه مغربية اوكرانيه خدامه هنا في سبيطار الحماق. اقسم بالله العلي العظيم، ما اوكرانيه وباها مغربي وعايشة دابا هنا وكتداوي الهبل وخدامه من نيتها وكتموت عليا وكتعرف تفتح الجوانات وفهمتي، والله ما نكذب لك اوكرانيه. وكنت مرة مرة كنعنقها ونبداو نبكيو على هاد الحروب اللي طاريه في اوكرانيا وكنبقاو ندويو بزيلينسكي. اقسم بالله. فين تبانيت؟ زعما انت رومانسي. فيها دوك العروق الخضرين كي ما كيبانوش فيك. دوك ما لقيتو لي. انت زعما انت رومانسي. لا انا غادي كتمزك المورفين، كنشد لها من يديها، نعدل شي من الورقان بوسه، مرة مرة نخدم ليها ريم فتحي، ريم فكري، ونبدا غير انت وانا ولا هي كتعجب ديال منال مهبول مهبول انا غادي في l'autoroute انا، لا ديال منال انت يا ميسي، عرفتي هذه الاخرى هي اللي كتعجبها، راه ديالي انا. عباد الله الاشارات.